على لا اشوفها كانت ما مبينة هيك. وعلي قبت وجت. هو هذا ترقت ما يلحق. هاي راحت المرضى اللي بيها وعلي. هذا شوف شلون ينزل. طبعا هاي ما يلحقون على المرضى احمد او علي. يا شي ينزل خلاص، شي ينزل راح. قاعد يطفون هم شنو احمد؟ قاعد يطفون. هاي فوق اللي الصفحة الثانية. ايه ايش حرقها؟